اليوم غادي ن partager معكم اول تجربه ليا في stand-up اللي كانت الحمد لله متوفقه، واخا ما كانش سهله، حيت اول مرة غادي نطلع وندير سكيتش ديالي قدام اكثر من 100 متفرج. شكرا ل acting المحسن نظيفي، سعد مبروك وكاع les étudiants ديال Acting Institute. ودابا غادي نخليكم مع مقتطفات من سكيتش ديالي. أنا هو الجن العاشق، الحرية ديال العاشق. والله ما كانت عندها 45 عام ما نقدرش معاها الضرب. العيان فيهم مراتو ميتة ليه هادي 45 عام، 12 ساعة واحد الطريق بالليل. دابا غنمشي نلتحق بالمقر العمل ديالي.